صباح الخير اصدقائي، خليكم ويانا بهذا الفيديو. يلا نروح على منعم واخذ لكم تحية منعم. مرحبا بكم. Let's go. 3 اليوم من هسه نباتات الواحد. يلا 1 $. هذا الفانوس السحري. تخلط يا باش نسا. روبي هذا ماركة طبعا. دجار انت حداد. خطيه بتركيا يمكن صار له 15 سنة، بس اجي لازم اجتمع فيكم ونروح نصيد سمك. تريد براين؟ بيدك هاي بيش، قول له بيش. لا ما ايه هي نفسها لو غيرها؟ ال light how much؟ والله فتحه شوفه يشتغل. ونعم تشتري له. يلا هاي حلوة منعم. هاي شنو؟ هاي شاحنة. How much؟ دي 50 دولار. جيب غراضك حطهن هنا. اللي ما شفناه. غير شيء احتاج اشتري، تعال هذا. بعدين نفس الشيء. وانا مشتري شفقة. شو طلي حلو. How are you? I'm fine. Is this avocado? نوع من الورود. حلوة كلش حلوة هاي. Thank you ma'am. ما مش وحده تقول شلونك ابو رحيق. هذا قد حلو. عبالك حقيقي. تندرة هاي مثل التندرة مالتي اللي بعتها. بعتها والله حرامات، المفروض اخليها. ومن ذيبي يجي من هذا الوادي. ينتهي الفيديو مالتنا. تدللون هنا guys guys.